معاكم دكتور أحمد الشيمي في حلقة جديدة من حلقات زيارة إلى المتحف المصري. أحاول من خلال هذه الحلقات أن أنقل للجيل الحالي ما كتبه أجدادنا المصريين القدماء على التماثيل والجداريات، وذلك عن حياتهم اليومية وما تتضمنه من عادات وعقائد وأفكار ومبادئ. هذه هي الحلقة رقم 21، وفي هذه الحلقة سوف نقدم إلى السادة المشاهدين وحدات القياس التي استخدمها المصريون القدماء، وهذه المقاييس موجودة في المتحف المصري بالتحرير بالدور الأول بعد الدور الأرضي، وذلك بقاعة العدد والآلات. إن المصري استخدم وحدات قياس الأطوال منذ عهد الأسرات المبكرة، وكانت مبنية على أطوال من أجزاء من جسم الإنسان المختلف، حيث قام باستخدام عرض الصباع وعرض كف اليد وعرض اليد وطول الذراع. وفي مرحلة ما قام بتوحيد وحدة قياس الأطوال عن طريق قضبان حجرية بطول ذراع الإنسان، وكان وحدة عرض الصباع يسميها دبع أو جبع، ومقداره يساوي 1.8 سنتي. ووحدة عرض الكف يسميها شسب، ومقداره 4 دبع يساوي 7.5 سنتي. ووحدة عرض اليد يسميها جرد، ومقدارها 5 جبع وبتساوي 9.38 سنتي. ووحدة قبضة اليد ويسميها أمم أو خفة، ومقدارها 6 جبع يعني بتساوي 11.4 سنتي. ووحدة عرض كف اليد ويسميها شسبوي، ومقدارها يساوي 2 شسب يعني 15 سنتي. ووحدة الشبر الصغير ويسميها بج، بج نجس أو شسر شاذ، ومقدارها بيساوي 3 شسب يعني 22.5 سنتي. ووحدة الشبر الكبير وبيسميها بجعة أو شاتعة، ومقدارها 3.5 شسب يعني 26 سنتي. ووحدة جسر ومقدارها 4 شسب يعني 30 سنتي. ووحدة الذراع العلوي ويسميها رمن، ومقدارها 5 شسب يعني بتساوي 37.5 سنتي. ووحدة الذراع القصير ويسميها مح نجس أو مح شسر، ومقدارها 6 شسب يعني 45 سنتي. ووحدة الذراع الملكية ويسميها مح، ومقدارها 7 شسب وبتساوي 52.5 سنتي. كما كان يتم تقسيم الصباع إلى نص صباع وربع وسدس وتمن و1/16،
وطبعا ما بينهم كان في تقسيمات أصغر وأكبر من كده. أما بالنسبة للأوزان فكان المصري القديم يقيس الوزن بوحدة الدبن، وكانت هذه الوحدة تساوي ما يعادل 13.6 جرام خلال الدولة القديمة والوسطى، إلا أنها خلال الدولة الحديثة أصبحت تساوي ما يعادل 91 جرام. أما الكميات الأصغر فكانت تقاس بوحدات قدت، وهي تساوي 1/10 من الدبن. كما إنه كان يقيس كميات الحبوب بوحدات حجم يطلق عليها لفظ هنو، وكانت تساوي نص لتر تقريبا، وهي كانت عبارة عن وعاء كما هو موضح أمامنا. وأيضا كان يقيسها بوحدات حقات، وكانت تساوي 10 هنو. وكان يوجد أيضا وحدات قياس أصغر وأكبر من ذلك. والعلاقة بين الهنو والحقات كانت مبينة في بردية رياضية لرينز. كما إنه كان يستخدم وحدات قياس المساحة في قياس الأراضي، ووحداتها الأساسية كانت الخاء والليستات ووحدات أخرى. ونجد أن وحدة الليستات كانت تقريبا بتساوي 2756.5 متر مربع. وحدة الخاء كانت بتساوي عشر الليستات، يعني كانت بتساوي 275 متر مربع. كذلك كان في وحدات أخرى زي الخط، وهي كانت بتساوي 1/10 من الخاء، يعني 27.5 متر. وفي اللي أكبر من كده واللي أصغر من كده. كما إن المصري القديم قام بعمل وحدات لقياس الزمن، فقسموا إلى ساعة ويوم وأسبوع. وكان الأسبوع يتكون من 10 أيام، يعني الشهر فيه 3 أسابيع. وكان آخر يومين من الأسبوع كانت أجازة عمل. وكمان قسم الزمن إلى موسم وسنة، وكانت السنة بتتكون من 3 مواسم، هي موسم الفيضان والإنبات والحصاد. وكان بيسميهم على الترتيب آخت، برت، شمو. وكل موسم يتكون من 4 أشهر. يعني هنلاقي الساعة سماها وينوت، واليوم سماه سو، والأسبوع سماه سو مج، والشهر آبد، والموسم بترو، والسماء رنبت. وديت كانت آخر حلقة النهاردة، ونلقاكم في حلقة جديدة من حلقات زيارة إلى المتحف المصري. إلى اللقاء.